النقيبين السابق زهير رمضان الراحل والحالي محسن غازي. يعني أكيد بريئين، براءة، بريئين من أي شيء. أولاً بتوجه بالرحمة لروح الصديق زهير رمضان. طبعا. وأعتقد أن الراحلين لا مجال للحديث عما طبعا. له. لازم نضل نحترم حضرة الموت. أكيد. وبحضرة الموت يتغير الحوار. الصديق محسن، خلينا ننسى الأستاذ زهير. طبعا هو مخرج، أولا هو خريج معهد عالي فنون مسرحية، بعدنا بدفعتين، عملنا معا. هو ممثل بالأصل ومطرب محترف. هو طموح، يريد أن يعمل وفق القوانين التي تتيحها الظروف الآن لعمل النقابة. أنا بالنسبة إلي بريء، لأنه هو معقول هلا بهيدا العصر بده يعمل رقابه على الاغاني وبده يعمل رقابه على الكلام وبده يعمل رقابه؟ يعني اتركوا الناس تقري شو تسمع، حتى لو كان فيها البزيل.